السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى هذا الفيديو يوصلكم على خير. اليوم مشيت لل marché اللي كيكون مرة في السيمانه نهار السبت. ايوا يا كانوا حاطين ال bal، نوريكم ال bal ديال فرنسا. هي هلا لا ال bal تا هو كاين فرنسا والناس كيشريوه وكيكونوا بعض الخطرات فيه des pièces واعرين وناضيين، ولكن اليوم ما كانتش شي حاجه، واصلا كانت معايا بنتي في la poussette، ما كانش عندي ديك الوقيته انني نشوف مزيان. كنوريكم غير شي حاجة هكا، سمحوا لي ما كانش شي تصوير نتوه هذاك، ولكن المهم باش تشوفوا ال bal. والناس تبارك الله كيشريو فيهم فرنسيين، زعما جميع الجنسيات، ماشي غنقولوا غير العرب ولا غير الاجانب اللي زعما كيشريو ال bal، كلشي الجنسيات، وكتلقاي الكور كثر كاع من العرب، سبحان الله. المهم خليكم في هذه المقتطفات، كملوا معايا الفيديو. واحد هادي زوينة ها بنتي ما كتلبسش بحال هادو، هاد الطراقات زوينين. شوف راه marque زوينه، Vertbaudet، 24 شهر. هادي زوينة ناخدها. شوف السريوي صغير. شوفي الا لقيت الطراقات، راه غالي marque هنايا. oui بنتي هادي ما عجبتنيش. شوفي الا لقيت لها غير السريولات، خاصها سريولات. شوفوا هنايا، هنا كلشي تقريبا هنا كله كيكونوا فهمتي باش نصور انا كيكونوا العرب، كيعجبني سبحان الله العظيم نصور الناس. هاد السريويل زوينة، يجي قد بنتي زوين. شو جيموا 18 شهر، نا يجي صغير، يجي ها بين وبين. غيديروا la fête foraine، هما كيديروا بحال نقولوا الموسم ديالهم، عاد كيصوبوا في داكشي. العشية غادي يكون هناك تما مالي ال bal كان ال marché، وشوفوا كيكون الجو زوين، surtout اليوم السبت ما يجي كلشي زوين. شوف طيبتها بزاف، العجينة راه فنه.